السلام عليكم ومرحبا بكم والصحة فطوركم. اليوم نهار الثامن تاع رمضان ولا التاسع. المهم خرجتكم جولة تحويسة في وهران مور الفطور. بغينا نشوفوا وهران كي راهي دايرة، est-ce que حلوا الحوانيت ما حلوش، mais خرجنا الحركة شوية قليلة، الوطا شوية، بصح الوقت هذا كان تاع التراويح عليها الحركة شوية قليلة، بصح les piétons ما كانش بزاف، الحوانيت la plupart تاعهم مبلعين. بغينا نديرو هكا جولة نشوفو الدعوة est-ce que حلو، بداو يحلو ما حلوش، ونشوفو الدعوة كي راهي دايرة. المهم درنا هنا شوية، رانا مهودين على rond-point تاع pépinière. انا تسكن خالتي للزوج. المهم نقول لهم صحة فطوركم. هنا رانا مهودين rond-point تاع pépinière، غادي نخرجوا rond-point تاع المرشد. كيما قلت لكم les piétons قليل، ما كانش الحركة بزاف تاع les piétons، الحوانيت مبلعين شوية، بالك من يخرجوا من التراويح يحلوا، الله اعلم. هنا كان وقت التراويح الناس في الجامع، الضواو شاعلين تاع الجامع ما شاء الله، ça fait plaisir والله العظيم. ريحه رمضان بغيت ندير لكم ال son mais فيه الحس بزاف، فيه الحس بزاف، ما بغيتش هكا الفيديو يجيكم فيه الحس بزاف، حلاق لي نصور هكا نكون مقاريه ولا تسمعوا ال son تاع برا تاع الجامع وكاع، surtout لي في الغربة وكاع متوحشين هادو الاجواء تاع رمضان وكاع. ça fait والله لا ça fait plaisir، الله يدوم هنا ان شاء الله وهناكم يا ربي. هنا رانا مهودين طريق قنبيضه، هنا غير رانا ندورو، ما عندنا ما غادي نديرو، رانا ندورو وناكلو cornet la crème ونطلعوا للدار. هذا ما كان، ما عندناش زعما حاجة غادي نشروها ولا غادي نتسحروا برا، لا رانا غير هكا ندورو صاي. هنا رانا في الطريق تاع ال Casorand تاع ال centre تاع ال lycée، هذا ال lycée هذا تاع بلاطو، هذا غادي نخرجوا على بلاطو. ال centre راه على يدي اليسرى وال lycée، ومن بعد نزيدو ال Casorand الخضراء، باينة ال Casorand الخضراء، نخرجوا على اوتيل الهونا. المهم كما راكم تشوفوا les piétons ما كانش بزاف، mais الوطا كاين شوية بصح ماشي حتى لتم، لاخاطش فتنا على الجوامع ولقينا stationnement تاع الوطا بزاف، تما الناس كاع راهي تصلي، ان شاء الله ربي يتقبل منهم ومنا يا ربي. هنا بغيت نهضر على واحد ال sujet، وحده كتبت لي في les commentaires، قلت لكم راني خارجه نقتل الوقت ونكاسي la routine، قالت لي الوقت اللي راكي تقتليه برا حلي المصحف وقري. هي عندها الصح ما كذبتش، والمصحف انا غادي نقول لكم، انا ما نقول لكمش عليها ولا على اخت اخرى ولا، هي المصحف هي نقرا في رمضان والاجر double و triple وكاع الاجر كما قلت لكم في رمضان ماشي كيما الاجر في الايام الاخرين، الاجر يكون ال double والبيبان تاع الجنة محلولين والبيبان تاع الجنة جهنم مبلعين، الشواطين ما كانش، الجنون ما كانش، الشواطين ما على بالش، المهم الجنون ما كانش. المهم العبادة تكون doublée، يكون فيها التسامح والغفران، يكون فيها العبادة بال double. بصح انا ما غادش نجي نوريكم est-ce que قريت المصحف ولا ما قريتش. انا normalement حنايا الورد تاع المصحف القران ما نهجروش، soit في رمضان soit ماشي في رمضان، ماشي غير في رمضان نقرو القران. هي حقيقة في رمضان نكثروا، وانا ما غاديش نشارك ما شاركتش معاكم est-ce que قريت القران ولا ما قريتش، ولا انا نعد هذا في الرياء والله اعلم، كل واحد وكيشوفه. ما غاديش نروح نكذب بال tapis نقول لك صليت الصبح، قريت صفحة من القران، هذه كل واحد بيني وبين مولايا. هنا ما نعرفت بالك تدخل في الرياء والله اعلم، هذه العلماء يعرفوها. انا ما نديرش هادو les vidéos، ولا درتهم بالك نديرهم غير هكا، غير نفوت عليهم زعما، غير نفوت عليهم. بصح عندك الصح في هذه الهضرة اللي قلتيها، كاينين اللي يخلوا القران ويخلوا العبادة ويروحوا يخرجوا، بصح كاين اللي تتعبد وتخرج ما فيها والو. هي jamais كانت العبادة ما تخليكش تخرجي ولا ما تخليكش تعيشي حياتك ولا normal العبادة، وتخرجي وتحوسي وتروحي ديري صله الرحم وديري. المهم ان شاء الله انا نقولها ما تزحفيش عليا، ونقولها صحة فطورك وتصومي بالصحة وشرفتيني في القناة. هنايا رانا في مدينة جديدة، فتنا على la foire لقيناها مبلعه، mais لقينا غير ديك البلاصيطه تاعها محلولة، دايرين فيها les jeux les enfants هكا كل manège صغير، هذوك ال tamponnage وكاع اللي حال. بصح la foire مبلعه تحل غير في النهار، وقيله من 9 تاع الصباح ل 5 تاع العشية وما نهرت. هنا رانا في ال rond-point تاع مدينة جديدة ومهودين centre-ville، ندورو نحوسو، انا كلا كشبابنيه تاع الموبيتشو ندورو. المهم ان شاء الله تعجبكم هذه الجولة تاع جولة في وهران، كيما درت لكم جولة في مستغانم. في مستغانم درتها لكم في النهار بانت غاية، هنا في الليل les reflets تاع البوطويات ما خلاونيش نصور غاية، تما ما تبانش غاية غاية، مش كيما العين. سبحان الله، malgré يكون التليفون شباب ويصور غاية، لا بغى عندك iPhone Pro Max لا بغى ما عادش، بصح ما تجيش كيما العين. العين تصور HD كاع الزوايا كاع، سبحان الله، الحمد لله على النعمة تاع البصر. هنايا بصح كيما قلت لكم les reflets تاع البوطويات ما خلاوش الطريق تبان شابه حتى لتم. هنا رانا مهودين، هنا كنا يدنا في اليد اليمنى عندنا مدينة جديدة، منا كاين la poste، كاين الدخلة تاع البالا، وهذه الطريق تاع الترام. هنا غادي نخرجوا على جامع القدس، normalement سمو على جامع القدس. شوفوا تفوتوا من تما وقت التراويح والله لا لحمكم يتشوك ما شاء الله. هنا رانا مهودين، هنا كاينه شوية حركة، الترام راه فيه زعما فيه الناس، راه خدام، راه فيه الناس تتمشى شوية، بصح ماشي حتى لتم، حوانيت مازالوا مبلعين. est-ce que مازال ما يحلوا ما نعرفت، est-ce que راهم في التراويح، من يكملوا التراويح يحلوا ما على باليش. انا المهم درت حتى شبعت مازال ما حلوش، à part les jardins تاع العقيد وهذاك تاع ال jardin تاع الباطيمات تاع الطليان اللي كانوا باطيمات تاع الطليان وردوه jardin. كاش نهار ندير لكم فيه جولة، mais ما نبغيش نصور فيه بزاف غاشي وما غاديش نصور غاية، زعما مين ندخل نصور غادي نصور لكم الكمامير، ça se fait pas، تما نصورها لكم غير هكا من برا. شوالا ردوه روعه، وكان خاص espace vert تما. وهران شوية ناقصه في espace vert، كيما انا هنا عندي في بلقايد ما كاش كاع espace vert. كل ما يكون كاين espace vert يكونوا كاين العائلات هكا يجمعوا يريحوا شوية، يدير نشاط يدير. شوفوا كيما قلت لكم، شوفوا هادو الحوانيت كاع راهم مبلعين، même هادو الحوانيت يبيعوا غير القفاطين ويبيعوا الفراش وكاع، تما ما يحلوش في الليل. تما دروك الحوانيت اللي غادي يخدموا غير صحاب القش تاع العيد وصحاب الكاطو اللي غادي يبدو يخدموا. القش تاع العيد حالين شوية، surtout تاع الصغار راهم حالين، كاين فيهم شوية حالين. هنا غادي نضربوا دوره شوية في centre-ville غيتم، ايا ونهودو. الفيديو الجاي انا الفيديو ما نجمش نديره لكم طويل parce que غادي يجي فيه قريب ساعة. غادي درت لكم هذه الجولة في وهران، ان شاء الله تعجبكم. هنا غادي نخرجوا على la mairie الكبيرة، ان شاء الله تعجبكم. والفيديو الجاي غادي ندير لكم جولة في العيون، لاخاطش هنايا كملنا كاع ديال الجولة وغادي نهودو العيون. شوفوا هنا الصغار راهم يلعبوا بالبورسات، يعمروا البورسات بالماء ويلعبوا، كل وقت ووقته. حنا بكري كنا نصونوا في الديار نلعبوا بوشونات، لا تعقلوا كنا نلعبوا بوشونات تاع ليموناد، يجوا تاع حديد نديروا bouchon فوق bouchon فوق bouchon ونصنعوا البوله بالشكاره تاع الحليب. اللي راه عاقل عليها يكتب لي في ال commentaire. هيا ونلعبوا بوشونات، وديك البوله قاصحة قاصحة اللي تجي فيه زعما تكتله ماشي طيحه. ولا كنا نلعبوا الصونات في الديار، نصونوا ونهربوا، وكل واحد وكل وقت ووقته. هما دروك راهم يعمروا البورسات ويقيسوا على بعضهم البعض، بورسات هكا يعمروهم بالماء ويقيسوا. المهم خلاهم يلعبوا يعيشوا حياتهم. انا ملي كنت نلعب تاع الجوري كاع ما كانوا يزقوا علينا ما والو. المهم هنا رانا مهودين كما قلت لكم على la mairie الكبيرة. غادي نخرجوا على خواجه، وغادي نخلوه في يدينا اليسرى. وها ولا الترام كما قلت لكم راه فيه هنا كاينه شوية حركة، كاين population شوية، ترام معمر وكاع. غادي نخرجوا على سونالغاز، ايا ونهودو نهودو نديرو جولة في سيد الهواري. الخطرة الجاية ندير لكم الفيديو تاع سيد الهواري وندير لكم تاع العيون. اللي عجبكم الفيديو ما تنسوش ديروا لي j'aime، abonner، commentaire، وتابعوني في les réseaux sociaux الاخرين توعي. ولا راكم باغيين، لا راكم باغيين كاش بلاصة نصورها لكم، سواء في النهار سواء في الليل سواء حانوت، سواء كتبوا لي في les commentaires، نديكم ونصور لكم باذن الله. مازال كاين جديد، مازال كاين les vidéos جدد، مازال كاين نروحوا les centres commerciaux تاع وهران، الحوانيت، les grandes surfaces تاع وهران، نصورهم لكم، ان شاء الله يعجبوكم. كيما قلت لكم، هنا هودنا سونلغاز، ال rond-point تاع سونلغاز. هنا غادي نلقوا هاي سونلغاز على يدنا اليمنى، نلقوا اللي يسموه تاكسيات تاع العيون اللي هودوا العيون. هنا راهي كاينه شوية حركة في centre-ville، شوية حركه. المهم، لا عجبكم الفيديو ما تنسوش. وانا بغيت ندير هذا النوع من les vlogs surtout في رمضان باش ناس الغربة مساكين يشوفوا البلاد كي راهي دايره، الدعوة كي راهم صايمين. هما vraiment يتوحشوا بزاف. déjà خالتي تعيط لي تقولي: يا درا كاش خرجه؟ كي راهم دايرين؟ ال climat كي راهي دايره؟ زعما يتوحشوا ريحه البلاد. alors نتمنى يكونوا يعجبوهم هادو الجولات، même اللي يكونوا هنا. كاين اللي ما يخرج في الليل، كاين داك النهار تبان تبغي دير تبغي تتفرج غير هكا في اليوتيوب، كيما هكا جولات خفاف ينحوا على الخاطر، ينحوا على الخاطر. كيما انا des fois نبغي نهود المدينة جديده، كاين واحد ال youtubeuse وهرانيه دير les vlogs تاعها غير مدينة جديده، هيا ندخل عندها نشوف كاع الاسوام، كاع السلعه، كاع هذاك، نتسوق معاها، نروح نشري، نرفد دراهمي نروح نشري كاع الطوابل كيسموهم وكاع. زعما ça fait plaisir توري لك كاع les bons plans، كاع الحوانيت وكاع هكا شغل حوست مع. وان شاء الله نتوما تاني تعجبكم الجولة وتحوسوا معايا. خليت لكم هنا والراحه، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، الى فيديو لاحق باذن الله، وان شاء الله تعجبكم الجوله. ولا عجبتكم الجولة وعجبتكم كاش بلاصه، خلوا لي في les commentaires، وكاش بلاصة راكم باغيين تشوفوها قولوا لي في les commentaires، نروحوا في رحبه ونحوسوا. سلام.